النهارده هنعمل مع بعض سوشي من غير ما نلفه في الورق السيويد. المقادير: كوبايتين رز، الرز ده اللي هو المصري قصير الحبه، 4 معالق كبار ميه ساقعه، 3 معالق خل الرز، لو ما عندناش خل الرز ممكن نستعمل الخل الابيض، معلقتين سمسم ومعلقتين حبه البركه، ربع معلقه ملح. ده بالنسبه للرز. هنشوف هنعمله ازاي مع بعض. اول حاجه هنعملها ان احنا هنغسل الرز 4-5 مرات لغايه لما النشا بتاعه الرز تطلع منه. في كسرونه على البوتاجاز حطيت 1.5 كوبايه تقريبا من الميه، غسلت الرز كويس جدا جدا لغايه لما شلت منه كل النشا. زي ما احنا شايفين ابتدى يبقى ابيض جدا. هبتدي دلوقتي احط الرز في الميه السخنه، غير ولا اي زيت ولا ملح، وهتكون الميه مغطيه الرز. اول ما تغلي الميه هغطي الرز واوطي عليه على الاخر واسيبه لغايه لما يستوي. بعد ما استوى الرز حطيته في بوله كبيره وهسيبه لما يبرد. هنبتدي دلوقتي نحضر الرز بتاع السوشي. الرز دلوقتي برد. في الميه هحط الخل والملح واقلبه كويس، وهحط الميه بالتدريج على الرز واقلب. طبعا الرز احنا لما جينا نسويه ما حطيناش ولا اي ماده دهنيه ولا ملح. ونحط حبه البركه والسمسم ونقلب كله كده. خلاص الرز خلص. هنبتدي نوضب دلوقتي للسوشي. بطنت مكعبات التلج بالبلاستيك راب علشان احط فيه السوشي بدل ما الفه بالسيويد. اما بالنسبه لحشوات السوشي، هنا محضره الجزر ومحضره افوكاتو ومحضره بصل اخضر. الجزر مقطعاه بالقشاره بتاعه البطاطس عشان يكون رفيع قوي، ونفس الطريقه بالنسبه للافوكاتو، مقطعاه رفيع جدا جدا بالقشاره بتاعه البطاطس. اما بالنسبه للحشوات انا عاملاها كلها سي فود، مقطعه لحم الكابوريا رفيع جدا، ومحضره تونه، وقطعه الجمبري على 2، وحاطه سلمون مدخن، وحتى كمان الانشوفي. طبعا ممكن نختار بس ان احنا نعملها بالخضار، او ممكن نختار حاجه واحده من السي فود، دي حسب الرغبه. هنبتدي نعمل دلوقتي مع بعض السوشي. هبتدي دلوقتي احط الحشوات في مكعبات التلج. هحط حته من الجزر، وحته تاني احطها بالطول، واحده بالعرض، وحته افوكادو، وشويه صغيرين من البصل الاخضر. في الناحيه التانيه هحط حته من الجزر، وحته من لحم الكابوريا، وحته صغيره من الافوكادو، وهكذا. حته من السيمون، وهضيف شويه صغيرين من البصل الاخضر، وحته من الكابوريا، وشويه من البصل الاخضر، حته جمبري، وحته من الافوكادو. هحط التونه وعليها شويه من البصل الاخضر، وحته من الانشوفي، حته بالطول وحته بالعرض، وعليها شويه من البصل الاخضر. كده بعد ما مليت كل مكعبات التلج هبتدي دلوقتي احط عليهم الرز. اخد بقى شويه من الرز اللي احنا وضبناه مع بعض واحطهم جوه المكعبه واضغط كويس جدا. هبلي ايدي بميه ساقعه واضغط كويس جدا على الرز لغايه لما املى كل المكعبات. وده شكله بعد ما مليته بالرز. هنخلص بقيه الكميه ونرجع نشوف هنقدمه ازاي مع بعض. بعد ما خلصت كل كميه السوشي هنقلبه دلوقتي مع بعض في الطبق، واقلبه بشد شويه البلاستيك راب، بشيل بقى البلاستيك راب من على وشه، وده بيبقى شكل السوشي اكننا جايبينه من بره بالظبط ومن غير ما نستعمل السيويد. هنشوف دلوقتي هنقدمه ازاي مع بعض في الطبق. وكده بنقدم السوشي. عملت شويه بالسيويد وبنقدم معاه الجينجر المخلل والصويا صوص، وبيبقى طعمه جميل جدا جدا زي اللي جايبينه من بره بالظبط. ان شاء الله الطريقه تعجبكم وجربوها. الى اللقاء.